السلام عليكم، كي راكم؟ لاباس حبابي حباباتي؟ كي راكم دايرين غاية؟ صحة رمضانكم وصحة سحوركم وصحة فطوركم. اليوم انا حتى اليوم باش قضيت القضيانه تاعي تاع الشهر، والله ما قضيت، قلت لكم الظروف، راني ما نجمش بلا ما نوريكم شا قضيت وشا ما قضيتش. شريت هادو، انا نبدا لكم. شريت الخل، voilà، شريت كيلو voilà تاع زيتون، شريت 20 mille هذا تاع حمص. المهم هذه السلعة جاتني قريب 2 ملايين، راني نقول لكم. شريت الطعام، voilà، عمر بن عمر moyen نبغي نديره. هما les épices، voilà، هاي راه سكنجبير، ثوم، بصل، ها ولا تاع الحريرة، الحانوت تاع الحريرة، ولا كروية، كمون، زعفران، قرفة. المهم شريت كاع صوالح تاع les épices. شريت الفراميج، ولدي ها ولا يبغي الكيري. شريت berbère، نبغي berbère انا، خفت لا يخسر لي، شريت غير شريت زوج صغار. voilà، شريت fromage La Vache qui rit تانيك ولادي، وال râpé شريت هادو. voilà، شريت ثلاثة كبار وزوج همالة واحد من هادو. ها voilà الكيري قلت لكم، ها ولا الفرماج هذا لحظة، voilà en تاعو en panne ولا، وريحة الحراوك كتلتني. ماجيكو طيب بيه هنايا. جبنا ال flan، جبت هذا vanille وجبت هذا تاني vanille، هذا الموز، هذا la vanille، وها voilà fraise، وها voilà chocolat. يعني وجبت 2 كيلو دهان ديما، وجبت تانيك السمن، راني حطيته مديته. وجبت هذا 5 كيلو سكر وزدت معاهم كيلو ورد حليت دروك كيلو. وجبت ها ولا برقوق لا مليح هذا ولا عمري ما شريته. جبت تشيشه، خاصتني التشيشه تاع مغنيه. جبت خمارة، عندي وحده وزدت وحده، عندي وحده كبيرة وجبت وحده، خفت نطيح en panne. جبت عندي ثلاثة وزدت ثلاثة. ريكامار، نبغي الريكامار تجيو حبات كبار. جبت هايلة قهوة روما شوية بس، هادشي انا قهوة شهر رمضان كاع ما نشربهاش، 30 يوم ما نشربهاش. جبت la moutarde هايلة، جبت المايونيز، جبت زوج قوية بس ما لقيتش وحدة كبيرة. اودي اليوم لقيت واش مصروف. جبت السميد هونكا نسحقها هي. جبت ولا الذرة، جبت شوكولاط ها ولا لولادي هونكا يبغوا الحليب، ها ولا قرعة مازهر. جبت الصابون، هادو الصوالح تاع ها ولا الصابون. جبت هادي نبغي نحك بيها، هادي انا عندي فوق ال potager اللي غادي نحك بيهم. وجبت ها ولا اكل تانيك، هادو تاع كل يوم تاع الشهر. ها ولا هذا شباب طاح في ريحته كي دايرة شيرات، هذا ريحته top والله لا ما تضروش تشميها. جبتهم على جداتي، جبت ربعة ديول. جبت papier hygiénique، مبغيتش شي كبير اسويتوها راه. جبت هذا تاني 40. جبت باشا نغسل القش، وهذا القش راجلي قشه كاع كحل تقعد له la couleur. جبت ولا بيدو الزيت وزدت زوج قرع هكا صغار. جبت طوماطيس normalement ربع قواطع. وجبت هذا paquet complet 10 كيلو وزدت 2 كيلو تاع فرينة. و normalement ما نسيت والو، هادو هما تانيك. هيا ولا منعاش عقوبة ان شاء الله العام الجاي. وهادو راح على كملوا لنا الشهر، هادو زعما في ال début. واو، شريت الخضرة، شريت خضرة كلشي تاني، شرينا الدجاج، شرينا اللحم باش نديرو حريره. هيا واحد الحمد لله. هيا صحة فطوركم حباباتي، بلا ما تنسوا ديروا abonner، ديروا j'aime، وعقوبه ان شاء الله للعام الجاي.